غنسميها TP2 ولا بليتو TP2 سلاش 2 يعني رقم جوج. تري بيان. دونك الا لاحظتوا ولاو عندي جوج لي كومبوزيسيون، يمكن لي نشوف الاولى هنا والثانيه هنا نخدم في خاطري. دونك الثانيه غادي نعاودوا نفس لو كونسيبت. هاد المره غادي نخدموا بلا روتاسيون باش تزيدوا تفهموه. سيتادير غادي نديزومي بحال هكا، باش ديزوميو كنبقاو مركين على الت وندوروا ديك الرويضه الوسطانيه ديال لا سوري باش كنزوميو ونديزوميو. سينون اللي ما عندوش ديك الوسطانيه ديال لا سوري غيبقى من هنا يخدم بهادي، يعزل واش 30% واش 50% واش نيمبورت كوا. سا مارش. انا نخلي 50% بور لانستون. تري بيان. باش كنحركوا ليسباس دو طرافاي كنبقاو موركين على اسباس وكنجروا بحال هكا باش نحركوا ليسباس دو طرافاي ديالنا. الا مشينا تلفنا وصغر لينا هذا الشيء وبحال دابا هرب هكا اليمين او اليسار وما بقيناش عرفنا، نكليكيو على هذه ونعاودوا نعزلوا لا طاي اللي بغينا باش تبان. الا عزلناها وما بانش عرف بان داكشي راه غير هارب اليمين ولا اليسار. يسوفي باش ديروا فيت ولا اجوستي كيرجع كلشي سونتر، عاد مورها تعزلوا الزوم اللي بغيتو. تري بيان. غادي نهز لوتي كاري، كنبقى مرك على الدائره باش يخرج الكاري، ونرسم واحد الكاري يكون شي شويه كبير هكا. سا مارش. غادي نزيد نديزومي انا شويه باش نخدم اليز. جو فيرم هاد لي زوبسيون كيما كنقولوا ديما. جو برون لوتي ديال البوان دونكراج اي غادي نحطو بيدي تنجرب لا سوري، ما كندير لا شيفت لا الت لا حتى شي حاجه، غنحطو ابوبري هنايا. سا مارش. اي غادي ندير اون انيماسيون على روتاسيون، يعني جو كليك جو في ار بور روتاسيون. دونك في 0 سكوند غنرجع بعدا لوتي سيليكسيون ناكتيفي روتاسيون في 0 سكوند. اوبس فاش رجعت لهذا مشى البوان دونكراج. دونك غادي نعاود نصلحو دابا نيت قبل ما ندير لانيماسيون. اوتي بوان دونكراج، نرد هذا لهنا ونرجع لوتي سيليكسيون. دونك في 0 سكوند انا في 0 سكوند شعلت المكانه ديالي الا كانت طافيه شعلوها، وغادي نجي من هادي ماشي من هادي، من هادي ونرد شي شويه اللور، كنبقى مكليكي ونرد اللور. غادي نقول لها تكون هكا، وفي 1 سكوند بحال دابا غادي نقول لها تكون وصلت هكا وغطات على ليكرون كلها. تري بيان. ونعزل لا كولور اللي عجبتني. بحال دابا انا غادي نبدا هاد المره بان كولور فونسي. سا مارش. نقولوا بحال دابا هكا فيولي فونسي ولا روز فونسي. سا مارش. دونك عندي لانيماسيون ديالي بحال هكا اسباس تاك بحال اون ترانزيسيون نصاوبو نفس الكونسيبت اللي درنا قبيله. كنكليكيو على هذا كونترول دي بور دوبليكي. هاد المره ماشي اس، غادي نديرو ار باش نجبدو الروتاسيون. غادي نديكاليو واحد 5 ولا 6 ديال الدرجات، نقدروا نشوفوا حتى بعينينا هنا القياس اللي عجبنا. اي نعزل كولور بلو كلير هاد المره انا، حيت تنبقى غادي من الفونسي للكلير. غتعطيني بحال هكا. شفتوها؟ غادي نزيد نديكالي اكثر حيت بغيتها الصراحه تكون مديكاليه مزيان. فوالا تري بيان. يلا كليكي على هاد الكالك، كونترول دي ار باش نشوف لا روتاسيون، نديكالي بنفس القياس ونعاود ندير اون اوتر كولور. انا نبقى غادي وكنفتح بحال هكا ونشوف. سوبر. لاحظتوها؟ دونك سي بيان. لانيماسيون ديالي هي موجوده. يمكن لكم ديروا 4 او 5 او 6، مي جو كخوا بون ترانزيسيون بحال هكا لينيير بركه غير 3 كتبان زوينه. Donc, c'est le deuxième TP ديالكم. Donc, le troisième TP et le dernier, اللي غادي نخدموا عليه. Clic droit, nouvelle composition. Ça marche. Donc, نخلي 10 secondes, نخلي les mêmes réglages. غادي نسمي عاوتاني TP2 slash numéro 3. Ok. غادي نزومي, centrer. Et je vais commencer le travail ديالي. Donc, هنايا qu'est-ce que je vais faire? On va essayer de créer une synthé. La synthé هي هذيك اللي كتخرج فيها السميه ديال السيد ولا السيده اللي كتكون كتهضر في الاخبار او في شي برنامج او في شي دوكيومونتير او نيمبورت كوا كتخرج تحت منه. غادي نديروها لو بلو سامبل بوسيبل غير بور براتيكي. اول حاجه باش نديرو لا سانتي هي خاصنا ناكتيفيو هذا باش نخدموا على لي مارج دو سيكوريتي. تيتر اكسيون سيف باش نخدموا على لي مارج دو سيكوريتي. هنايا عمر ما كنديرو شي اوبسيون مهمه، كنديرو غير اللون او لاغير بلان. مي هنايا كنبداو لي زوبسيون المهمين ديالنا. هاد الخطوطه هاد ما بين هذا وهذا هي البلاصه ديال لي سو تيتراج. سا مارش. اي هاد لي كوان هي البلاصه ديال لي لوغو اي لي سانتي. هنا لي سانتي على اليمين او على اليسار. انا ندير سانتي على اليسار وغادي نوريكم كيفاش غادي ندير نخدمها. دونك غادي نزومي، غادي نازل هنا انا بور لانستون فيت تري بيان باش يولي كلشي بحال هكا. غنمشي نجيب ان لوغو عجبني انا نخدمو في لا سانتي ديالي. فوالا هاد لو لوغو هذا غنحطو ايسي. بالنسبه لي ما قدرش يجر لو لوغو ويحطو هنا، يدير غير كليك دغوا امبورتي فايل
ولا فيشيي وغادي يقلب عليه في البيسي ديالو. سا مارش. دونك انا غادي نبدا بهذا لو لوغو هذا، غادي نهزو بحال هكا نحطوه هنا، غادي نصغروه، كنكليكي من الجنب كنبقى مرك على شيفت باش يصغر اوموجين، يعني بنفس القياس. غادي نحاول نحطو في البلاصه اللي بغيت. دونك بحال دابا اللوغو ما غاديش نحطوه هنا، واذا كان غير لوغو ما غاديش نحطوه هنا. ديما في وسط لي مارج دو سيكوريتي، شفتوهم هاد الثانيين ما بين الثانيه وهادي، ديما في وسط لي مارج، عمر ما كنفوتوهم. علاش؟ لان كاينين دي زيكرون اللي كياكلو كما قلنا من لا كاليتي ديال ليكرون، يعني كاينين دي زيكرون شينوا، كاينين المهم دي مارج دو سيكوريتي حتى بالنسبه للعين ديالنا مرتاحه باش تقرا مرتاحه. عمر ما تحط لها شي حاجه هكا في الشوكه، سي موش. دونك انا غادي نحط ايسي، فوالا تري بيان، جو كليك سور لو فيد، غادي ندير ليها البلاصه اللي كتكتب فيها السميه والكنيه وداكشي. غادي نحاول ناخذ هاد المره كما قلنا غير ان تروك سامبل، غادي ناخذ غير مربع، غادي نحاول نتخاصي اون فادير من هنا البلاصه ديال السميه بحال هكا، غادي نوصلها حتى لهنا اون فادير، نصغرها شويه، سي بيان. غنبدلها الكولور باش تمشي تماشى مع هذا. غادي نحاول نقدر ناخذ هاد لا بيبيت باش نسرق لا كولور، دونك بيبيت ونسرق لا كولور ديال هاد الاحمر هذا، ماشي الكحل، بليتو هاد الابيض، تري بيان. شفتوها؟ اي غادي ننزل هاد الكالك تحت من اللوغو ديالي باش يبان خارج من تحت منه، شفتوه؟ دونك الي بيان هنايا. غنحاول نبلاصيه في البلاصه اللي بغيت، جونغ ايسي، نجيبوه شوكه، فوالا سي بيان. دونك انا عجبني هنا، غنزومي خارج واحد شويه، نقدر نكليكي عليه ونخدم بلي فلاش د الكلافي ديالي تحت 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 تحت, تحت. اسهم، فوالا انا سنتريتو مزيان، انا عجبني بحال هكا. دونك ما ننساش نصاوبلو لو بوين دونكراج ديالو. دونك لوتي دو سيليكسيون، جو كليك سور سا نشوف البوين دونكراج، لاحظتوه فين هرب، جو ريست كليكي سور كونترول دوبل كليك على لوتي بوين دونكراج كيمشي بوحدو السونتر. دونك كنسد هاد لي زوبسيون باسكو سا نو ديرونج بور لانستون، غنبرك على هاد الشيب لاير وندير لها كونترول دي باش ندوبليكيها. دونك تدوبليكات، نرجع لوتي دو سيليكسيون وغادي ننزل بحال هكا لتحت وندير ديك البلاصه ديال لاطاش ديال السيد شنو كيدير. دونك نصغرها بحال هكا ونحاول نصغرها بحال هكا ونقول انا بان عجبتني ici او ici. نو سا مي بلي با كوم سا، نشوف شي طريقه احسن، نحاول نديروها حنايا، اون فا دير ici سا مارش. انا عجبتني بحال هكا اون سانتي تو سكي دو بلو سامبل، يعني غير باش نعطيكم فكره يمكن لكم نتوما تفننوا فيها، او بالنسبه للناس اللي كيعرفوا يخدموا شي شويه في فوتوشوب. دونك اسيي دو كري ان تروك ميور سا مارش. مي غادي نديرو دوطخ تي بي اللي غادي نحاولوا نصاوبوا فيهم دي سانتي اللي غنخدم معكم من فوتوشوب حتى لهنا. بوتيتر بيان ميم لو بروشان تي بي غادي يكون عندنا من فوتوشوب حتى حتى الافتر افكت سا مارش. دونك غادي نبداو بهادي بعدا سا مارش. هنايا انا معجبنيش هاد الكولور، غادي ندير شي كولور غير بوغ بيمونتي ان بتي بو لي شوز. دونك ندير المهم نتوما راه ولفتو دابا لورانج، المهم فوالا فوالا سا مو بلي هاد لورانج. اون فوا تاكدت مني ان لا سانتي ديالي عجبتني، جو بو اونلفي هادو باش نشوف. تري بيان. دونك هاد لا سانتي عجبتني، مي قبل ما نبدا لانيماسيون ديالي غادي نكتب فيها المعلومات اللي باغي. دونك كنكليكي في الخوا، ما نبقاش مكليكي على واحد من هادو، كليكي في الخوا، نهز لوتي تكست، نكليكي هنا اي جيكري يو اتون. غادي نعطيكم القانون ديال لا سانتي، نصغر هنايا. دونك ايغريك ماجيسكول يو ساف، والكنيه كلها ماجيسكول ال بوجديني، فوالا سي كوم سا. الا بغينا نحترموا واحد الاسم كيفاش خصنا نكتبوه. تري بيان. المهم بحال هذا، اللي عجباتو يكتب سميتو، اللي ما عجباتو سميتو يكتب سميتي. فوالا. اي جو في فير لو نوار باسكو لو نوار كيتقرا مزيان فوق من هذا. بيان سور ماشي ضروري ديروه هكا كبير او صغير، كل واحد يدير القياس اللي يعجبو. انا جيم بيان لي شوز اللي كتكون كتقرا وكتبان بيان ديزاين مع هادشي. دونك بحال هكا سي بيان بور موا سا مارش. التكست ديالنا كنكليكيو عليه، سوا كنشدوه من الجنب وكنديرو شيفت باش نكبروه ونصغروه، سوا من هذا الرقم هذا ديال اللي كاين في كاركتير بحال اللي قلت لكم في التي بي الاول. دونك كنصغر كنكبر، كونترول زد. اكسلون. غادي نشد التكست، كنكليكي عليه من هنا، ندير كونترول دي باش يتدوبليكا، ننزلو ندير عليه دوبل كليك، غادي نردو هاد المره بالابيض، اوكي. وغادي نكتب فيه فورماتور، جو سيليكسيون لو تو، نصغر لا طاي ديالها، نرجع لوتي دو سيليكسيون وغادي نبلاصيها ايسي. تري بيان. دونك دابا درنا لا سانتي ديالنا، غادي نحاولوا انيميوها.
سا مارش غنحاولوا انيميوها. هاد لا سانتي بيان سور من بعد غادي نوريكم كيفاش كنديروا اننا الا صاوبناها هنا في افتر افكت بالانيماسيون بكلشي كيمكن لينا نهزوها ونحطوها في بريمير برو ونبقاو نموديفيو لو نون الا بغينا ولا اي حاجه بالانيماسيون ديالها. سا مارش. دونك غادي نبداو. اول حاجه الانيماسيون انا غادي نبغي نديرها هي هاد الرويضه، يعني هاد لو لوغو. غادي نبدا من 1 سكوند ديما كيما قلت لكم لا ديرنيير فوا. 0 سكوند 1 سكوند كنخلي واحد شويه ديال الروبو، شويه ديال الروبو كوم سا ما كنكثروش منين كنديروا اسباس كيبقى لينا حنا لي مونتور الوقت فين نقطعوا او فين نقصوا او فين نديروا الفوندو ديالنا او نيمبورط كوا. عمر ما نبداو لانيماسيون بحال هكا مهمه من صفر ثانيه. تمام. غادي نبدا من 1 سكوند. انا غادي نبدا بشيب لوغو. فين هو اللوغو؟ هو هذا. نكليكي عليه. بغيت اسيدي هذا اللوغو غادي انيميه بار روتاسيون و بوزيسيون اوسي. الا بغينا نزيدو بوزيسيون كنديرو شيفت بي بحال اللي قلت لكم في تي بي الاول. سا مارش. الا بغيت نزيد دونك بوزيسيون اي روتاسيون كنأكتيفيهم بجوج. وهاد لا تكنيك انا عزيزه عليا ديما كنأكتيفي حتى البلاصه فين خاصها توصل. يعني كنأكتيفي في البدو، هانتوما شوفوا كنأكتيفي في البدو وغادي نمشي بحال دابا حتى ل 2 سكوند وكنعاود نأكتيفي ماشي من المكانات غير من هاد النقط. كنقول له غير عقل على راسك في هاد البلاصه. يعني دابا هو هنا عاقل على راسو في هاد البلاصه وحتى هنا عاقل على راسو في هاد البلاصه. علاش؟ غير باش نربح الوقت. دابا هاد البلاصه موجوده، غادي نعاود نرجع لهاد الاولين بشيفت ودابا نموديفيهم. غادي نقول ليها تكون خارجه لهاد الجهه. دونك دابا قلنا لها في البدو تكون خارجه لهاد الجهه وما كاين والو في الغوتاسيون. ومنين تدخل ها هي دخلت لهاد الجهه والغوتاسيون تكون فيها 1 اكس اونطري. شو هاد واحد. دونك درنا لها في البدو تكون على برا ودخل. دونك انا درت لها غير واحد لا روتاسيون سامبل اسباس تاك. لاحظتوا تري بيان. نقدر نجرب جوج اكس. غادي نوقف هاد جوج النقط اللي هنا ونجرب جوج اكس هاد المره. جوج اونطري ونشوف الدوره بغيتها تكون شويه خفيفه. سوبر. جوج اكس سي ميو، يعني جوج دورات كاملين على راسها. تري بيان. دونك بيان سور هادشي راه هضرت عليه في التي بي الاول. دونك اللي مازال تالف يرجع للتي بي الاول عافاك. اون فوا وصلات هادي لهنا في هاد البلاصه فين وصلات بغيت انا تبدا لانيماسيون ديال هاد الخط هذا المربع الطويل اللي فيه السميه ديالي. ما غاديش انيمي السميه مي المربع اللي فيه السميه هذا غادي انيميها سيدي. غادي نقول انا غير لا بوزيسيون بي. نخدموا اون انيماسيون تري سامبل وناكتيفي لو بوزيسيون في هاد اللحظه. نقول ليه بغيتو غنديروا نفس الطريقه اللي درنا قبيله. كنأكتيفيها هنا وكنمشي حتى لافان. بحال دابا انا بغيت غير نصف ثانيه ويدخل بالزربه ونعاود ناكتيفيها من هنا عاد نرجع للنقطه الاولى ونموديفيها. بغيتها تكون هنا، يعني كنأكتيفيهم بجوج عاد كنرجع نموديفي الاولى كوم سا كنبقى عاقل في البلاصه الثانيه على نفس البلاصه اللي رسمناها فيها. لاحظتوا؟ دونك كتجي بحال هكا. دونك قريبه دخلت الاولى. اوكي. دونك اون فوا دخلت الاولى بغيت الكتابه ديالي يوسف تبان. سا مارش. يوسف بغيتها تبان، يعني في هاد البلاصه هادي فاش دخلات نكليكي على يوسف وندير تي بور اوباسيتي. تي بور اوباسيتي غادي ناكتيفيها. هادي اوباسيتي هانيه ندير فيها 0%. وباش ما تعطلش بزاف غير شويه قدامها جون حد هاد الثلاثه هادي غنردها 100%. سا مارش. دونك نرجع نشوف لانيماسيون ديالي. كتدخل ديك الرويضه كتجي هذيك وكتبان يوسف. تري بيان. اون فوا بانت يوسف هنايا فين بانت يوسف شفتوها. بغيت دابا هاد المربع الليموني هو اللي يخرج بشي طريقه. المربع الليموني ندير له طريقه سهله تا هو. فين هو؟ هي هذه. جو كليك سور سا. نزيد نصعب شويه. غادي ندير اس بور لا ماشي اس سمحوا لي. غادي ندير تي بور اوباسيتي شيفت بي بور بوزيسيون. سا مارش. دونك غنأكتيفيهم بجوج لهذاك المربع الليموني. تاك تاك. الا بغيتو ما يتلفلكمش بقاو تبركوا على الكارك ديالكم ديروا اونطري وسميوه كاري اورانج. تري بيان. دونك اكتيفيتهم بجوج وغادي نزيد شي شويه بحال هكا كما قلنا واحد نصف ثانيه جوغ من 3 حتى 3 ونص ونعاود ناكتيفيهم بجوج من هاد النقط باش يعقل على راسو في لو بوين فينال غادي يكون هنا. ونرجع لو بوين دو ديبي ديالو اللي هو هادو شفتوه. وغادي نقول له كون نازل غير شي شويه هنا وما كتبانش بلوباسيتي 0%، يعني باش يدير بحال هكا. تاك تاك يطلع غير بشويه بحال هكا. شفتوا؟ اكسلون. دابا هاد فورماتور غادي نكتبها في نفس الوقت مع هاد المربع الليموني. يعني في البدو هنايا في البدايه هذا هو المربع الليموني ياك عقلتوا عليه باش الا بغيتو ما يتلف لكمش اوسي
يمكن لكم تسميوه، ويمكن لكم اوسي تبدلوا له الكولور من هنا. انا بحال دابا غادي نعطيه جو سي با باش نعقل عليه، كاين شي اورانج هنا بيش فوالا، باش نعقل عليه بان هذا هو الليموني. يمكن لينا نبدلوا الالوان من هنا غير باش يتنمروا لينا هادو ما بقاوش تالفين. تري بيان. دونك هذا هو المربع الليموني. في البدايه ديالو بغيت هاد فورماتور حتى هي تكون فيها بي بور بوزيسيون، شيفت تي بور اوباسيتي. سا مارش ناكتيفيهم بجوج، سا مارش. و غادي نمشي حتى للاخر نفس النقاط الاخرين ونعاود ناكتيفيهم بجوج باش نقول له هذه هي البوان فينال ديالها. دابا نرجع لو بوان دو ديبي. هنايا فاش كان هذاك المربع الليموني نازل لتحت وما كيبانش، حتى هاد الكتابه بغيتها تكون طالعه شي شويه للفوق وما كتبانش بلوباسيتي، باش بجوجهم ينزلوا دقه واحده. دونك غادي نشوفوا دابا لانيماسيون فينال ديالنا اللي هي هذه اسباس. سوبر اكسلون. نتمنى يكون لو تي بي ساهل. حاولوا بيسكو عندكم لا فيديو تعاودوا تفرجوا فيه جوج او ثلاثه د المرات كوم سا تولفوه. ميرسي ا فو، تهلاو في راسكم اي الا بلوتو او تي بي بروشين، ماشي على سيونس بروشين ان شاء الله، على سيونس بروشين اوسي.